بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صباحكم فل، صباح الورد عليكم من سوق فؤوس الدولي. جولة كده مع الرجالة الحلوة ومع الأسعار الحلوة، وهناخد كده أول حاجة جوز الإنجليزي ده بكام يا أبو أسماء؟ جوز الجيز ده يعمل له 150. والحلس دول عاملين كام؟ يعمل له 150 برضو اليمني ده عامل كام؟ ده يمني ده يمني عامل كام ده يا باشا؟ اليمني دوت بنحسبه البيضه 120. تسلم يا غالي. طب والكرشاوي ده؟ يعني حركه 200 250. تمام. والكركنديات دول والحلبي؟ الحلايبه يمشوا على 130، الكركنديات على 150. ما شاء الله كلها اسعار لدعم السوق. تسلم يا ابو ادم، الله يخليك. والزواجل دي عامله كام؟ جوز الزوجل ده يعمل له 120. تسلم يا ريس. حلبيتها الحمر يعملوا له 150. ده استرالي زغليل؟ دي لسه حاجات لسه ما قعدتش. ابو زرات الحمر دول عاملين كام؟ يعملوا له 150. الاحجام دول؟ الاحجام دول يعملوا حركه 150 برضه. حلبي؟ لا زي الحلب اللي فوق برضه يمشوا له مع تمام. 130. كشك الصفر دول؟ دول يعملوا له 150. تسلم يا ريس. فاكرين ابو اسماء؟ صباح الفل عليك. صباح الفل. طبعا بقى هنا في بسم الله ما شاء الله سلكات يا جماعه. بسم الله ما شاء الله. سلكت مجموعه اهي، دي عامله 400 جنيه، حاجه محترمه. هنا ودي الفرد التاني هناك معلش. الفل. في تحديق بقى وجوله جميله كده. تحديق عليها عرض اهوت ب 15 جنيه. فار ما شاء الله. الغوين الصغيره اهي، الحاجات الحلوه. السلام عليكم. البدايره الحلوه اللي هتترمي من هنا النهارده ان شاء الله. ربنا يبارك. شايلات، شايله ب 50 جنيه. وعندنا هنا سلكات بسم الله ما شاء الله. اسعار حلوه قوي، 120 وب 180 وب 250. ربنا يبارك للجميع. هندخل بقى على بتاع العلف اهوت بسم الله ما شاء الله. عم السيد الكلفه الحلوه. الذره الصفرا دي بكام يا عم السيد؟ 7 جنيه. والغله بكام النهارده؟ العويجه؟ العويجة تعمل 7 ونص، 7 يعني ممكن تمشي. ماشي. دي ب9 وخلطة ب8 و7. الخلطه دي بكام؟ دي ب8. ودي بكام دي؟ بسله بكام يا عم السيد؟ إلا ب12 والفول ب10. ربنا يوسع عليك يا رب. ماشي يا عم. المصيادة دي عاملة كام يا عم السيد؟ دي تعمل 250 نصيحة حبيبي. بسم الله ما شاء الله. اعمل كده الميزان دي. ما شاء الله. الله ينور عليك. دي عاملة كام دي يا عم السيد المصيادة دي؟ دي عاملة 250. ماشي يا غالي، الله يوسع عليك. متشكرين يا حاج السيد. طبعا زي ما انتم شايفين السوق بسم الله ما شاء الله مليان حمام ومليان ناس كل يوم في زيادة. ربنا يبارك للجميع. الحاج مصطفى اهو كبرنا. بنايدة دول عاملين كام يا عم الحاج؟ عاملين 150 جنيه دي دول. تسلمي لك يا ريس. والفرضانيات دي الفرد بكام؟ انا عايز فرد هنا ب 60 جنيه. الله يوسع عليك يا عم مصطفى. الكلاكان ده عامل كام؟ عاملين 500 ودي كده 450. واللاحم؟ اللحم عامل 150 الزغاليل والكبير 200. ماشي يا عم مصطفى. 400. بسم الله ما شاء الله. كل جمعة وانتم طيبين يا رجالة. القمر بتاع السوق اهوت. عم الحاج يا حبيبي صبح على الناس والنبي يا عم صباح الحاج. الخير يا صباح الفل على الناس الحلوه اللي زي الورد دي. صباح الفل يا عم الناس الحاج. الحلوه اللي محمود. واحد بيشوف بالصبح بيها يبقى صباحها عسل ان شاء الله. صباح الورد عليك. وانت عسل يا عم طه. الله يخليك يا غالي، ما تحرمش منك يا رب. صباح الفل يا مولانا. الله يبارك لك يا رب. بسم الله ما شاء الله. زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله. الله يوسع الجميع. بسم الله ما شاء الله. حاج علاء، استاذ ابو باشا. صباح الفل يا رجاله. سيد باشا معانا صباح الفل النهارده عليكم. نورنا في السوق صباح اهو. الفل على الجميع. حاج سيد باشا الراجل التعبان. البركه بتاعتنا يا عم. بيقول لك ما حدش بيزورني ولا حد يسال عليا. الف سلامه عليك يا باشا. سلام عليك. البراهمه دول عاملين كام يا حاج علاء؟ 150 يا باشا. دول جوز فرختين. فرختين ها. واللحم عامل كام يا عم علاء؟ 120 جنيه. اللهم صل على النبي. والاحجام دي بكام؟ الله يوسع عليك. ربنا يوسع عليكم يا رب. صباحكم عسل. كل جمعه وانتم طيبين.
شكوى صفر هم يا جماعة، وجرات حمرا، شوية حمام حلوين وأسعار حلوة. أبو محمد صباح الفل عليك يا أبو محمد، كل جمعة وأنت طيب يا عم الحاج. صباحك عسل وربنا يجعلها جمعة سعيدة علينا وعليكم جميعا. معلش هو الفيديو سريع، بس إن شاء الله المرة الجاية نعمل لكم حاجة أحسن من كده بإذن الله.